ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هعمل معاكم النهارده ان شاء الله فطيره اللحمه المفرومه. تعالوا نشوف هنعملها ازاي مع بعض. معانا 3 كوبايات دقيق، معلقه سكر كبيره، معلقه ملح صغيره، كيس من الخميره الفوريه، ربع كوبايه زيت او كوبايه زيت صغيره، كوبايه ميه دافيه كبيره. اللحمه المفرومه بقى احنا عملناها عصجناها عشان لازم تتساب تبرد تماما قبل ما تتحط في العجينه. وهنا بقى قلبنا كل المكونات الجافة مع بعض، وبعدين حطينا كوباية الزيت، والمية بنحطها بالتدريج شوية بشوية علشان ما تتحطش كلها مرة واحدة والعجينة تبوظ مننا. وهنا بقى انا كملت العجن بتاعها مع نفسي، وبعد ما خلصتها غطيتها لانها لازم تخمر تماما. هي قعدت يجي 50 دقيقة كده لحد ما خمرت. وبعدين بقى بعد ما خمرت قسمت العجينة قطعتين اتنين، قطعة كبيرة شوية وقطعة اصغر منها. القطعة الكبيرة دي بقى فضلت افردها على حسب الصينية اللي هتتعمل فيها، بس تبقى كبيرة شوية، يعني تبقى طالعة برا الصينية كده. وبعد كده بقى حطينا الحشوة اللحمة المفرومة بتاعتنا، وعليها جبنة موتزاريلا، وكتر جبنة موتزاريلا كتير. بعدين بقى هنا بقى كنت دخلتها الفرن، وبعدين طلعتها قبل ما تتحمر بشويه كده، حطيت عليها جبنه موتزاريلا من فوق. بعد ما طلعت غطيتها بكيسه وبالفوطه. الفوطه دي مخصصه للعجين بس، علشان تفضل العجينه طريه تماما معايا. ده كان الشكل النهائي بتاعها لما طلعت معايا. اتمنى تجربوها. اشوفكم فيديوهات تانية كتير على خير. مع السلامه.